يا حبايب قلبي، يا رب تكونوا بخير. النهارده معانا ريفيو عن مكنه القهوه اللي عندي، كوفي ميكر ماركه بوش. دي جايه لي من بره، بس هي بتتباع هنا في حدود من 3.5 ل 4000. بس جميله ومكوناتها هي معانا. هنا مكان ما بنحط الكبسول، وهنا الفلتر ده بنغسله عادي مطرح القهوه عادي، ما فيهوش اي مشكله. وهنا بنحط الميه الدافيه بتاعتنا او الميه السخنه زي ما احنا شايفين اهو. بتتركب كده عادي، ما فيهاش اي مشكله بالشكل ده. اول حاجه معانا كادبري هوت شوكليت، معانا كريمر، معانا امريكان كوفي، معانا اسبريسو. هنعمل 3 حاجات بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بندوس على الزرار الاول وهو تدريجيا بيشتغل بالخطوات، يعني مفيش زرار معين بندوس عليه، هما 3 في زرار واحد، وهي المكنة تدريجيا بتعمل الخطوات بتاعتها. اول حاجة الفلتر اهو، ده بيتغسل عادي وبيتركب تاني. هنبدأ نركبه. وحطينا الكبسولة الاسبريسو، هي هتبدأ تشتغل معانا اهي بالشكل ده. زي ما احنا شايفين هي بتعمل اسبريسو دبل مش سنجل. بس انت لو يعني محتاجة انت تعمليها سنجل، ما بتشيلي ايدك من على الزرار او بتدوسي عليه لانه يتقفل. بالشكل ده. ده بيكون شكل الاسبريسو زي ما احنا شايفين اهو. شلنا خلاص الكبسولة بتاعة الاسبريسو. هنبدأ نعمل اللي هي الهوت شوكليت كادبري بالشكل ده. زي ما احنا شايفين. زي ما احنا شايفين اهو. ده بقى خلاص الهوت شوكليت قرب يخلص بالشكل ده. هنبدأ بقى دلوقتي نحط اللي هي كبسولة الكريمر. ممكن نعمل بلبن عادي، يعني تسخن لبن وتحطيه، يعني تعملي القهوة في المكنة عادي، بعد كده تحطي عليه اللبن. والفوم برضو بيفضل موجود، مفيهوش اي مشكلة. بس هي ساعات بيبعتوا مع الامريكان كوفي لازم يكون معاه لبن عشان بتبقى تقيلة جدا. وانتوا عارفين الاجانب بيشربوا القهوة بتبقى تقيلة قوي وطعمها مزز قوي، فممكن حد يبقى عايز يضيف لها لبن. فدايما الكبسولات معاها كبسولات لبن او كريمر يعني. فانتي لو حابة ممكن مش شرط تجيبيها يعني، او تجيبي اي نوع تاني مثلا وماهوش اقراص وانتي حابة تزوديه لبن. بتبدأي تعملي
بتسخني لبن وتعمليه عادي، مفيهاش اي مشكله. يعني أنا الاسبريسو ساعات مش بشربها كده، بشربها بلبن، فبزود لبن عادي، بسخن لبن وبحطه معاه، مفيهوش اي مشكله. يعني على حسب انتي طبيعه المشروب اللي انتي حابه تشربيه يعني. بالشكل ده. بص البخار بيطلع ازاي. دلوقتي حطينا كبسولة القهوة الامريكان، في لاتيه وفي كابتشينو وفي كل الانواع يعني اللي انتي حباها. هي العلبة بتبقى 12 كبسولة تقريبا، بتتراوح من مكان لمكان من 150 ل200 تقريبا، مش اكتر من كده. فيها 12 واحدة يعني تعمل 12 مج بالشكل ده. بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو، بدأت القهوة تنزل اهي معانا. هي خلاص خلصت معانا زي ما احنا شايفين اهو، القهوة بدأت تنزل اهي في المج باينة معانا. خلاص كده يا دوب بتحطي السكر بتاعك وخلاص على كده بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهي. وادي الهوت شوكليت، بس هننقله في مج برضه عشان نوريكم شكله في مج ازاز بالشكل ده. وده الاسبريسو معانا اهو. دي المشاريب اللي عملناها النهارده، حبيت اوريكم تجربه عمليه كده وتشوفوها. طبعا ماركه بوش غنيه عن التعريف، ماركه الماني وكويسه جدا. اتمنى تجربوها. ما تنسوش اللايك والسبسكرايب ولايك لصفحه الفيس. بشكركم، السلام عليكم.